Salam les filles, j'espère que vous allez bien. Bon, كيما راكم تشوفوا c'est un truc décoratif اللي تقدروا تحطوه في الصالون ما عندكمش علاه تحشموا به باسكو يخرج لكم بزاف شباب. تبعوني في لا فيديو غادي نعطيكم كاع لي ديتاي مي افون لازم ديروا جيم تابونيو في لاشين يوتيوب تاعي اللي هي الجيريان اون تركي وما تنساوش تاكتيفوا لا كلوش باه يوصلكم كاع جديد. نرجعوا لا فيديو مي قبل ما نبدا لا فيديو خصني نفهمكم واحد الحاجه. لا ديرنيير فوا في لا فيديو دو بريزونطاسيون كنت هضرت لكم باللهجه تاع الوسط، دروك راني نهضر باللهجه تاع الغرب غادي تقولوا ايناس علاه كي تهضري باللهجه تاع الغرب ولا الطفله هذه راهي تتصنع. نو سي با سا دو تو. ان فيت انا قريت في الوسط وعندي بزاف صحاباتي من الوسط هما اللي دومونداو مني باش نحل لاشين يوتيوب وباش نهضر باللهجه تاع الوسط. قالوا لي ايناس انت تهضري غابيدمون باللهجه تاع الغرب وما نفهموش عليك. سمحوا لي ان شاء الله تفهموا عليا، ما عندي ما ندير. On va commencer. Donc هاد لا فاي كيفاش درتها؟ دخلت في جوجل درت بلي اون فاي ا امبريمي موديل، خرجت لي هادي رسمتها قطعتها بالمقص. هذا مكان وعندنا هاد الاخر تاع صنوبر نقولوا له سقوقو ولا سقوقي ما فهمتش. المهم انايا هذا درت له لا بينتور دوري، دوك نوريها لكم. نسحقوا حطبه ثاني وهاد لا بينتور دوري كيما راكم تشوفوا فيها سي نيميرو 310. نسحقوا ثاني ان بيستولي ونسحقوا السيليكون. هاد لا اللي راكم تشوفوا فيها رانا رايحين نديروا لها لو سيليكون. ودوك نفهمكم ثاني واحد الحاجه. خصنا ثاني هاد لاسيت علاه غادي نحطوا فيها لا فوي كيما هكا باش تبان عوجه في لي كوتي باش تشد لا فورم تاع اون فري فوي. دونك البنات كملنا لا بريزونطاسيون دي برودوي، دروك ان شاء الله رانا رايحين لا رياليزاسيون. ديت لو بيستولي تاعي وهذه لا فوي 21 نورمال كيما قلت لكم. خرجت الرشمه من انترنت وقطعتها بالمقص، عطاتني هذا الشكل هذا اللي راكم تشوفوا فيه. ومن بعد نحكم البيستولي هذا كيما راكم تشوفوا. بديت ندي ونجيب لو بيستولي. هي دو بريفيرونس تبداو من الوسط وتدو لبرا، دو لانتيريور فيغ ليكستيريور. من الوسط تدو لبرا وتقعدوا غير تدو وتجيبوا حتى تكملوا. خدموا لو كوتي دروا، كي يكمل لو كوتي دروا روحوا لو كوتي غوش، ومن بعد ما تكملوا لو كوتي غوش ديروا لو تري اللي في الوسط باش يجي شباب ويجي باين. انا فيت هنايا درت لو كوتي دروا، قعدت نخدم فيها غير بالعقل. وانتم تاني ما تتقلقوش، خدموا غير بعقلكم. كي تكملوا لو كوتي دروا حتى الفوق كاع وتزيدوا لو كوتي غوش ديروا الوسط. انا غلط، درت الكوتي دروا ومن بعد درت في الوسط ومن بعد درت الكوتي غوش حتى كي كملت باش نزيد نبينه جيتي اوبليجي باش نعاود ندير ان اوتر تري في الوسط. تبعوني حتى اللي نكمل، غادي نقعد نخدم غير بشويه. Et voilà, on a terminé le côté droit. Donc on va faire le trait اللي في الوسط نديروه باش يجي باين. فوالا سي بون. لو تري اللي درتو في الوسط راه كمل. انا غلطت ان فيت جو دوفي ميتر هاد لو تري حتى كي نكمل مي معليش. غادي نبدا نخدم لو كوتي غوش كيما خدمت لو كوتي دروا. نبدا من الوسط ونخرج لبرا كيما كنت قلتها ساعه، قلت دو لانتيريور فيغ ليكستيريور. غير بالعقل حتى اللي تكملوا، ما تكسروا لسانكم، ما تقلقوا رواحكم، ما والو. تبعوا هاد لي زيتاب اللي نمدهم لكم غادي يخرج لكم كيما تاعي ولا خير من نوبالك كاع. المهم انا زيدوا تبعوني هذا تاني حتى نكمل لو كوتي غوش. كي يكمل غادي نوري لكم ثاني راح ندير له. كملنا الكوتي دروا والكوتي غوش. دروك نروحوا لا بينتور. دونك نكتب لا بومب تاع لا بينتور دوري ايا ونرش كاع هاد لا فوي. شوفوا كيفاه تخرج. فوالا نزيد لها شويه غادي تخرج بزاف شابه كرويي موا.
دقيقه برك دوك نوريها لكم. صبروا باسكو لا بومب انا هذه اللي عندي تاع لا بينتور بالخف تنشف ما تطولش. دونك نروح ندير لي غون تاعي نبلاصيهم ونرفد لكم هاد لا فوي ونوريها لكم كيف تخرج. مي مالوغوزمون مانيش رايحه نخلي هاد لا كولور، هادي سي اون كولور دو باز درتها. دوك ندير فوقها لو بلون، من بعد تبعوني وتشوفوا لا فان كيف رايحه تخرج. باسكو كون ندير دوغي ما تخرجش شابه. هاهي لا فوي تاعنا، شوفوا كيف خرجت. خرجت شابه. دروك نقلبوها على لوطر كوتي وتاني نديروا لها لا بينتور دوري. تبعوا maintenant c'est le tour تاع لو دو تاع هاد لا في. نقلبوا الطبسي هذا نحطو فوقو الساشي تاني باش ما يتوسخناش. هيا ونحطو لا في تاعنا، حطوها نورمال، ما تخافوش، ما تقولوش تلصق، ما تقولوش لا بينتور تروح. مي كيما قلت لكم كي تروحوا للكنكايري اختاروا اون بومب تاع هادي سبراي اللي تكون مليحه وتنشف بالخف باش ما تغبنكمش بزاف. انا هاد الدوغي خرجت لي تهبل، مي لا بينتور بلانش اللي راني حنستعملها ما خرجت لي شابه، ما اختاريتهاش مليحه. فوالا كيما راكم تشوفوا رشيتها كاع كيما رشيتها من قدام، زدت رشيتها تاني مرور نفس الوسط من اللور باش ما تبقاوش تعلقوا عليا. مانيش على كاع الغاشي، مي صحاباتي يعلقوا بزاف. المهم كملناها سي بون. دوك هادي نحطوها على جهه ونروحو نخدموا حاجه واحده اخرى. سي بون هادي كملنا معاها. ودروك وقت الحطبه هادي اون فوالا بانت كيما درنا لا فوي كلشي. قبضوا السبري وبداو ترشوا كيما هاك، مي رشوا تري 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 بيان باسكو نعاودها جانسيست الحطبه ماشي كيما لا فوي. خاصكم ترشوا وتعاودوا باش تعطيكم لا كولور فونسي اللي راكم باغيينها. انا رشيتها ودروك ليتاب سويفونت اللي تجي من بعد هادي غادي تزيد فيها النص. تبعوني مليح. سمحوا لي التليفون طفالي وعاود شعلتو، سي بوغ سا ما صورتلكمش لا فوي. كانت دوغي الى راكم عاقلين، ومن بعد درت لها اون بروميير كوش تاع لا بانتور بلانش، ومن بعد حنديرو هاد الصنوبر فوقها، بصح ماشي ابخي لا بروميير كوش. دوك انا درت لا بروميير كوش نخليها تنشف ونزيد لا دوزيام كوش. من بعد نوري لكم هذا وهذا هاد لي ستراس. قلت لكم بلي حندير حاجه اللي تزيد النص في الحطبه بعد ما نشفت. دوكا نحكم لو بيستولي وندير هنايا هكا غير شويه ونبدا نبلاصي في لي ستراس تاعي كما راكم تشوفوا. راني بديت نلصق ودوك نكمل كيما هكا ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. ودروك نجي نوري لكم هنايا كيفاش نبلاصي لا فوي على الحطبه. كنت درت مطارد نورمال تاع اسكيمو قصتهم حطيتهم في لي كوتي باردون باش لا فوي تجي عوجه من الجهتين. ودوك بغيت نقول لكم حاجه واحده نفهمكم فيها. من بعد ما نبلاصي لا فوي ما وريتهاش في لا فيديو، غادي هادوك الاخرين تاع الصنوبر ندير فيهم غير شويه تاع لا كول في لي كوتي ونبلاصيهم فوق لا فوي. من بعد ما نبلاصيهم ونكمل نحكم ان بانسو نورمال او ديجا راني حاطاته هنا. هذاك لو بانسو نديرو غير في نرش عليه شويه سبراي دوغي وندي ونجيب باش ما تجيش كامل دوغي وما تجيش باسله، تجي غير هكا فيها دي تاش دوغي وصاي. ودوك نوري لكم لو لوك فينال تاع لا فوي. Et c'est tout pour aujourd'hui, c'est bon les filles. هذا هو كملنا لا رياليزاسيون تاعو. جيسبر عجبكم كيما عجبني انا. بغيت نقول لكم ثاني الا عجبكم هاد لو جونغ دو فيديو نزيد نحط لكم منه، ما عجبكمش ندير لكم حاجه واحده اخرى ماشي بروبليم، ماشي خساره فيكم. ايا وما تنساونيش نتوما ثاني فاتان بوس بلو جونغ لايكي abonnez-vous ou activez la cloche bleue باش الا درت حاجه جديده ولا توصلكم. هذه كملنا الشكل النهائي. نتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله ونقول لكم بسلامه. بيزو علي.
ciao ciao.